بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. الأمر الثالث عشر المشتق. المقدمة الأخيرة التي يطرحها المصنف قدس سره هي البحث عن المشتق، وهي أطول المقدمات وأدقها في بعض المطالب. والمصنف قدس سره في البداية يطرح العنوان ويحدد محل البحث والخلاف. أصلا ما هو محل البحث في المقام؟ فنقول في بيان ذلك: إذا حملنا وصفا على ذات وشكلنا منهما قضية حملية، كما لو قلنا زيد عالم، فهنا ثلاثة أمور أو ثلاثة أشياء. الأول هو الذات المتصفة بالوصف، أو عبر عنه الموصوف. الذات المتصفة بالوصف هي الموصوف، وهو زيد في هذه الجملة. الثاني هو الوصف العنواني أو المشتق الذي حمل على الذات، وهو كلمة عالم. الأمر الثالث مبدأ الاشتقاق لذلك الوصف، وهو العلم، صفة العلم. فلأن الذات وهي زيد كانت حاوية على مبدأ الاشتقاق وهو العلم، حملنا عليها المشتق وهو عالم. أعيد هذه العبارة: لأن الذات وهي زيد كانت مشتملة على مبدأ الاشتقاق وهو العلم، حملنا على الذات المشتق وهو وصف العالم، فقلنا زيد عالم. لأن ذات زيد اتصفت بالعلم، حملنا عليها العالم وقلنا زيد عالم. وحمل المشتق وهو كلمة عالم أو غيرها من الكلمات كما سيأتي على الذات يتصور على أنحاء ثلاثة. النحو الأول هو حمل الوصف أو المشتق على الذات في الحال، أي حال النسبة والإسناد، وهو حال التكلم. متى حصلت النسبة والإسناد؟ يعني حال التكلم، بلحاظ كون الثبوت، ثبوت من؟ ثبوت الوصف اللي هو المشتق للذات فعلا الآن، وليس فيما مضى أو فيما يأتي. لا، الآن هي متصفة بهذا الوصف.
كما لو كان زيد الآن بالفعل هو نائم يغط في نوم عميق، ونقول زيد نائم، فنحمل الوصف المشتق وهو نائم على زيد، والحمل في زمان التكلم، وبلحاظ من؟ بلحاظ ثبوت النوم لزيد الآن وليس في زمن آخر. هاي الحالة الأولى. الحالة الثانية حمل الوصف على الذات في الحال. يعني شنو في الحال؟ يعني حال النسبة والإسناد، وسيأتي طبعا بيان المراد من الحال في مطلب خاص لاحقا. أن يحمل الوصف المشتق على الذات في الحال، أي حال النسبة والإسناد. الآن يحصل الحمل، ولكن صحيح أن الحمل يحصل الآن، لكن بلحاظ ما مضى وانقضى، يعني بلحاظ الزمان الماضي. كما لو كان زيد مسافرا يوم أمس، وهذا اليوم زيد في بيته وداره وليس مسافرا، وأنا في هذا اليوم الذي هو زيد ليس مسافرا فيه، ماذا أقول؟ أقول زيد مسافر، فأثبت المحمول للموضوع. والحمل متى حصل؟ لا دققوا يا الحمل الآن حصل، لكن بلحاظ من؟ بلحاظ ثبوت الوصف للموصوف في الزمان الماضي. الحالة الثالثة حمل الوصف العنواني المشتق على الذات في الحال، يعني في حال النسبة والإسناد، ولكن بلحاظ المستقبل. كما لو كان زيد يدرس الطب في سنته الأخيرة مثلا، فهو ما زال لحد الآن هو شنو؟ لم يتخرج وليس طبيبا، ولكنني أقول عنه ماذا؟ زيد طبيب، فأحمل وصف الطبيب على زيد في الحال، يعني في حال النسبة والإسناد، لكن بلحاظ مستقبل، يعني بلحاظ ما يكون. هذه ثلاث حالات لحمل المشتق على الذات. إذا اتضحت نقول: أما الحالة الأولى فلا إشكال ولا شبهة في كون الاستعمال استعمالا حقيقيا. أما في الحالة الثالثة فلا إشكال ولا خلاف ولا ريب في كون الاستعمال استعمالا مجازيا. أما الحالة الثانية فهي مورد الخلاف والنزاع، فهل تلحق بالحالة الأولى فيكون استعمالا حقيقيا، أو تلحق بالحالة الثالثة فيكون استعمالا مجازيا. وبعبارة أخرى، المشتق وهو الوصف هل هو موضوع لخصوص الذات المتلبسة بالوصف الآن وبالفعل فقط وفقط، أو لا، المشتق موضوع
للذات المتلبسة بالوصف مطلقة. يعني شنو مطلقة؟ يعني سواء كانت متلبسة بالفعل أو كانت متلبسة بالفعل، يعني كانت متلبسة بالوصف. إن قلنا بالأول يعني شنو بالأول؟ موضوع للذات المتلبسة بالوصف بالفعل، فالحالة الثانية تكون استعمالا مجازيا، لأنه اتصاف بلحاظ الماضي وليس بالفعل. أما إذا قلنا بأن المشتق موضوع من لاتصاف الذات بالوصف المتلبسة بالوصف مطلقا، يعني شنو مطلقا؟ سواء متلبسة بالفعل كما هي الحالة الأولى أو كانت متلبسة بالفعل كما هي الحالة الثانية، فحينئذ تكون الحالة الثانية الاستعمال فيها استعمالا حقيقيا. هذا هو محل النزاع، ولدينا 3 أقوال في المسألة. القول الأول: المشتق موضوع لتلبس الذات بالوصف فعلا. هذا القول الأول. وعلى هذا القول يكون استعمال المشتق فيما تلبس بالذات في الزمان الماضي وانقضى وانتهى يكون استعمالا مجازيا. هذا القول الأول. القول الثاني: إن لفظ المشتق موضوع لما تلبس بالذات مطلقا، لما تلبس بالوصف مطلقا. يعني شنو مطلقا؟ قلنا سواء كان تلبسه حالا أو كان فيما مضى وانقضى، فهو موضوع للأعم من التلبس الفعلي والتلبس السابق. وعلى هذا القول بالأعم يكون استعمال المشتق في الحالة الثانية استعمالا حقيقيا. القول الثالث هو القول بالتفصيل، وسيأتي بيان التفصيل. إذا كم قول عندنا بالمسألة؟ 3 أقوال. القول الأول مختص بالتلبس بالفعل. القول الثاني هو القول بمن؟ بالأعم من التلبس الفعلي والتلبس السابق. القول الثالث التفصيل. وعلى القول الثاني اللي هو شنو القول الثاني؟ أنه للأعم من التلبس في الحال اللي هو الصورة الأولى أو الحالة الأولى، أو التلبس الذي انقضى ومضى اللي هو الحالة الثانية. اختلف أصحاب هذا القول على قولين. الأول قالوا هو من باب الاشتراك المعنوي، أي أن لفظ المشتق وضع للجامع، وهذا الجامع له فردان. الفرد الأول الذات المتلبسة بالفعل الآن، والفرد الثاني هو الذات التي كانت متلبسة بالفعل. فعندنا وضع واحد أم وضعان؟ وضع واحد، لكن لمعنى جامع، ذلك المعنى الجامع له فردان، فاشتراك معنوي بين الفردين. كما وضع كلمة الإنسان للحيوان الناطق
الذي له أفراد عربي وأعجمي وأبيض وأسود وغير ذلك. هذا اشتراك معنوي. القول الثاني ما ذهب إليه صاحب القوانين على ما نسب إليه من أنه من باب الاشتراك اللفظي، ككلمة عين التي وضعت لمعنيين بوضعين مستقلين. فنقول هنا المشتق وضع بوضعين. الوضع الأول وضع للذات المتلبسة بالفعل دون غيره، والوضع الثاني وضع للذات التي كانت متلبسة في الزمان الماضي وانقضى تلبسها سابقا. فهو موضوع للحالة الأولى بوضع، وموضوع للحالة الثانية بوضع آخر، فيكون مشتركا لفظيا. طبعا شنو فائدة هذين القولين؟ اكو ثمرة لو ماكو ثمرة؟ طبعا اكو ثمرة، لأنه في الاشتراك المعنوي تحتاج إلى قرينة لو ما تحتاج. اللفظ يصدق على الجميع بلا حاجة إلى قرينة. أما على القول بالاشتراك اللفظي فلا بد من نصب قرينة، وإذا لم تصب قرينة كان مجملا. لكن على كلا الفرضين، على القول الأول أو على القول الثاني، يكون الاستعمال حقيقيا لو مجازيا، يكون استعمالا حقيقيا في الحالة الأولى وحقيقيا في الحالة الثانية. الخلاصة إذن لحد الآن ماذا فهمنا؟ فهمنا أن محل الخلاف والنزاع بيا صورة في حالة استعمال الوصف وحمله على الذات التي كانت متلبسة ثم انقضى التلبس وانتهى. هل هذا استعمال حقيقي كالحالة الأولى أم هو استعمال مجازي كالحالة الثالثة؟ قلنا أكو أقوال بالمسألة. المصنف قدس سره قبل أن يدخل في بيان الأقوال يتعرض إلى جملة من المقدمات. فسلسلة البحث عند المصنف قدس سره التعرض أولا إلى مقدمات 6، ثم بعد الانتهاء من المقدمات يتعرض إلى الأقوال في المسألة وأدلتها، ثم ثالثا يتعرض إلى جملة من الأمور المتفرقة. الأمر الأول، الثاني، الثالث إلى السادس أو أكثر. قبل الدخول في المقدمات، في المقدمة الأولى نقرأ هذا المقدار. قال: 13 في المشتق. طبعا المظفر قدس سره عد هذا المطلب من المطالب الأصولية، ولكن الآخون قدس سره جعله من مقدمات علم الأصول وليس من المطالب الأصول. زين. تحديد محل النزاع والاختلاف. قال أنه ضمير الشيء اختلفوا في أن المشتق، طبعا هل مراده كل المشتقات أم بعض المشتقات؟ سيأتي بيان ذلك. اختلفوا في أن المشتق حقيقة في خصوص ما تلبس بالمبدأ في الحال، خصوص ما تلبس بالمبدأ اللي هو شنو المبدأ؟ اللي هو المصدر، اللي هو وصف العلم كما بينا في المثال. زيد موصوف، عالم وصف مشتق، المبدأ هو العلم. فتلبس
ذات زيد بالعلم في الحال ونقول زيد عالم. لهذا هو القول الأول. وعلى هذا القول تكون الحالة الثانية الاستعمال فيها استعمال مجازي، يختص الاستعمال الحقيقي في خصوص ما تلبس بالمبدأ في الحال. زين. أو هذا القول الثاني، أو المشتق حقيقة فيما يعمه، يعني ما يشمل ما تلبس بالمبدأ في الحال، فيما يعم ما تلبس بالمبدأ في الحال، يعني يعم من قضى عنه، يعني شنو؟ ما تلبس بالوصف في الزمان الماضي وانقضى وانتهى، فهو حقيقة فيهما معا. وهذا يعني أن الحالة الثانية ستكون من الاستعمال الحقيقي وليس فقط الحالة الأولى. يعني على أقوال بما تعلقت بقوله اختلفوا على أقوال ثلاثة كما بينا. وعلى القول الثاني اختلفوا أنه اشتراك معنوي أم اشتراك لفظي. طبعا هذا الاختلاف وين حصل؟ الاختلاف في أن الحالة الثانية تلحق بالحالة الأولى أو لا تلحق بالحالة الأولى بعد الفراغ عن كون الحالة الأولى استعمال حقيقي والحالة الثالثة مجازي. فالاختلاف في الحقيقة وقع في الحالة الثانية. طبعا بعد الاتفاق على كونه مجازا، كون المشتق مجازا فيما يتلبس به في الاستقبال اللي هي الحالة الثالثة، والاتفاق على كونه حقيقة فيما تلبس به في الحال، لأنه القدر المتيقن على كل الأقوال، فيبقى عندنا فقط الحالة الثانية، فمحل كلامنا في الحالة الثانية. وقبل الخوض في المسألة وتفصيل الأقوال فيها وبيان الاستدلال عليها ينبغي تقديم أمور أو تقديم مقدمات. جملة من المقدمات. المقدمة الأولى: ما هو المراد من المشتق في علم الأصول؟ طبعا هاي التفاصيل اللي قاعد نذكرها حالات وأقوال وكذا، لا تتصورون أنه إحنا قاعد نخرج عن الكتاب، وإنما كل هذا اللي نذكره هو في ضمن الكتاب، يعني ليس شيئا خارج الكتاب. لذلك بعض الأخوة مثلا يقول نختصر، وماذا نختصر؟ هي هاي الأقوال وهي هاي الشقوق، يعني نختصر يعني نكون نحذف بعض المطالب. المهم أنا أحاول إن شاء الله أقتصر على القدر الضروري، والخروج عن الكتاب لا يكون إلا لضرورة. طبعا والسير في الكتاب لأنه في بداياته قد يكون هيك شوية بطيء، إن شاء الله نحاول في المطالب القادمة بعد الاعتياد على مطالب الكتاب وعبارات الكتاب يكون أسرع إن شاء الله. المهم أريد أنبه على هذه النقطة، ترى أنه قاعد أتكلم في الكتاب ما خارج عن الكتاب. اليوم المقدمة الأولى: ما هو المراد من المشتق في علم الأصول؟ الجواب: المشتق لغة أطلق على كل شيء اشتق من غيره وانتزع من غيره وأخذ عن غيره، كاللفظ الذي يؤخذ من لفظ آخر، وكالجدول الذي يؤخذ ويشتق من النهر الجاري، هذا كله يسمى مشتق. هذا لغة. أما في علم النحو فالمشتق هو كل لفظ أخذ من لفظ آخر
مع اشتماله على نفس الحروف التي كانت في المشتق منه وزيادة، ومع الحفاظ على ترتيب الحروف فيهما. فنشترط في المشتق في علم النحو شرطين: الشرط الأول الاشتراك في الحروف، والشرط الثاني التشابه في ترتيبها. طبعا وقسموا المشتق في علم النحو إلى الأصغر والصغير والكبير، ولا علاقة لنا بهذه التفاصيل، خارج عن محل كلامنا. أما المشتق في علم الأصول، المشتق في علم الأصول لا بد أن يشتمل على خصوصيتين. الخصوصية الثانية ستأتينا في الدروس القادمة. أما الخصوصية الأولى في المشتق الأصولي يشترط أن يكون الوصف أو المشتق جاريا على الذات، جاريا على الذات، بمعنى أنه منتزع من الذات لاتصافها بالمبدأ، ويحمل عليها حملا هويا، حمل هو أن يشترط الاتحاد بين المحمول وهو المشتق والموضوع وهي الذات. أما لو صح الحمل ولكن ليس حملا هويا، يعني ليس حمل هو وليس بينهما اتحاد بين الموضوع والمحمول، فهذا يدخل في باب المشتق أو لا يدخل؟ هذا لا يدخل في باب المشتق في علم الأصول. إذن شرط المشتق في علم الأصول: الشرط الأول هو أن يكون منتزعا من الذات وصالحا للحمل عليها، لكن يا نوع من الحمل؟ حمل هو يعني بينهما اتحاد وهوية. وهذا الاتحاد على أنواع، نذكر 4 منها، ليس مهم من هذه الأنواع، نقرأها من الكتاب إن شاء الله. ليس سواء كان النحو الأول، الحلول، الانتزاع، الاعتبار، غيره، كلها الأمور مو مهمة. المهم ما هو؟ أصل الاتحاد بين المحمول والموضوع. إذا صار اتحاد بينهما سمي المحمول بالمشتق. مثلا خلينا نضرب مثال. مثلا حينما نقول زيد ضارب أو زيد عالم، ما هو مبدأ الاشتقاق؟ هو العلم أو الضرب الذي اتصفت به ذات زيد. اشتققنا منه لفظ عالم وضارب، زين، ولفظ عالم وضارب يحمل على زيد أو لا يحمل على زيد؟ يحمل على زيد. زين، متحد معه أو ليس متحدا معه؟ متحد معه، لأن الضارب هو زيد وزيد هو الضارب. وبهذا القيد، يا قيد الاتحاد، يختلف المشتق الأصولي عن المشتق في علم النحو، لأن المشتق في علم النحو هو كل لفظ اشتق من لفظ آخر واشترك معه في الحروف وترتيبها، سواء اتحد معه أو لم يتحد معه.
فيشمل، يا هو اللي يشمل المشتق في علم النحو، يشمل اسم الفاعل واسم المفعول والصفة المشبهة والمصدر والفعل. حينما نقول زيد يضرب، زيد يضرب، كلمة يضرب في علم النحو مشتق لو مو مشتق؟ مشتق، لأنها منين أخذت؟ من الضرب، من نفس الحروف ونفس الترتيب مع زيادة. بينما في علم الأصول ماذا نشترط في المشتق؟ مو فقط الحمل، وإنما نشترط الاتحاد، ولا نشترط أن يكون مشتقا من لفظ آخر. هذا الشرط الذي ذكره أهل النحو. نحن لا نشترط اشتقاق لفظ من لفظ آخر، لا، وإنما نشترط وجود وصف لذات يتحد معها، فأساس الشرط عندنا الاتحاد. ومن هنا نفهم أن النسبة بين التحديد النحوي للمشتق والتحديد الأصولي للمشتق هي العموم والخصوص من وجه. توجد نقطة اشتراك ونقطة افتراق. أما نقطة الاشتراك فهي تكون في مورد اسم الفاعل أو اسم المفعول وشبههما، صفة مشبهة وغير ذلك. اسم الفاعل مثلا زيد عالم، زيد ضارب، فهذا مشتق نحوي ومشتق أصولي. أما كونه مشتق في علم النحو، لأن ضارب مشتق من الضرب، مع الحفاظ على نفس الحروف وعلى نفس ترتيبها مع زيادة، فهو مشتق في علم النحو، وهو مشتق أصولي أيضا. لماذا؟ لوجود الاتحاد بين زيد وضارب، فزيد هو الضارب والضارب هو زيد، فهذه مادة الاجتماع. أما مادة الافتراق الأولى هو ما كان مشتقا أصوليا، خلينا نكتب اللغوي نحويا، ما كان مشتقا نحويا وليس مشتقا بحسب تحديد علم الأصول. مثاله الفعل والمصدر المزيد وغير ذلك. مثلا ضرب يضرب، حينما نقول زيد يضرب فكلمة يضرب مشتق نحوي. ليش مشتق نحوي؟ اشتمل على نفس حروف يضرب، ضرب أو الضرب مع زيادة، زين، وعلى نفس النسق والترتيب للحروف دون تقديم وتأخير، فهو مشتق بحسب اصطلاح النحو، ولكنه ليس مشتقا بحسب الاصطلاح الأصولي. لماذا؟ لأنه لا يوجد اتحاد بين زيد ويضرب. زيد شيء ويضرب شيء آخر. لا تستطيع أن تقول يضرب هو زيد وزيد هو نفسه يضرب، لا، زيد من قام بالضرب وليس هو نفس كلمة يضرب، فلا يوجد اتحاد. إذن هو ليس مشتقا أصوليا. نأتي إلى نقطة الاختلاف الثانية، اللي شنو نقطة الاختلاف الثانية؟ مشتق أصولي لكنه ليس مشتقا نحويا. مثلوا له بلفظ الزوج والزوجة والعبد والأمة. مثلا حينما نقول زيد
عبد، لو زيد أمة، زيد عبد، أو هند أمة. زين هند أمة هذا مشتق نحوي أو ليس مشتقا نحوي؟ ليس مشتقا، لأن أمة من أين اشتقت؟ لا توجد كلمة أخرى اشتقت منها، لكنه مشتق أصولي. لماذا مشتق أصولي؟ للاتحاد بينهما، فالأمة هي هند وهند هي الأمة. والنتيجة النهائية إن مقصودنا من المشتق في محل كلامنا وفي بحثنا الأصولي ليس هو المشتق النحوي، وإنما هو المشتق الأصولي الذي نشترط فيه خصوصيتين. الخصوصية الأولى هي الاتحاد بين المشتق وبين الذات. فإذا انتهى الاتحاد فهذا لا يسمى مشتقا بحسب اصطلاحنا، وإن سمي مشتقا بحسب اصطلاح النحو. قال أحدها المراد من المشتق أن المراد بالمشتق ها هنا، يعني شنو ها هنا؟ يعني في الأصول، ترى مو المشتق اللغوي والنحوي، ليس مطلق المشتقات ما صدق عليه مشتق لغة أو نحوا، لا، وإنما الذي فيه خصوصيتان. الخصوصية الأولى، بل هذا بيان للخصوصية الأولى، بل خصوص ما يجري منها، يعني من المشتقات، ما يجري منها على الذوات. يجري يعني شنو يجري؟ يعني ينتزع منها ويحمل عليها. يجري يعني ينتزع منها ويحمل عليها، ولكن بشرط الاتحاد معها. لذلك يبينها خصوص ما يجري منها على الذوات. مما هذا بيان لقوله ما يجري، مما يكون، يعني هو هذا المشتق مفهومه منتزعا عن الذات. طبعا كيف انتزع عن الذات؟ هو عالم، كيف ينتزع من زيد؟ زيد شلون ينتزع من عالم؟ بلحاظ اتصافه بالمبدأ وهو العلم. لذلك يقول منتزعا عن الذات بملاحظة اتصافها. اتصاف من؟ اتصاف الذات بالمبدأ وهو العلم مثلا أو الضرب مثلا. ولكن شنو بعد؟ واتحادها، مو مجرد اتصاف، لابد أن يكون الاتصاف على نحو الاتحاد. لذلك هذا الاتحاد يكون تفسير لقوله اتصاف. الاتصاف كيف يكون؟ يقول واتحادها. اتحاد من؟ اتحاد الذات معه، يعني المشتق بنحو من الاتحاد. حتى كم نحو عندنا من الاتحاد؟ مو مهم، المهم أصل الاتحاد. راح يقول لك أنواع من الاتحاد، يقول لك سواء كان هذا الاتحاد بنحو الحلول. يعني شنو الحلول؟ الوصف والمشتق حال في الذات، مثلوا له كاللون البياض. البياض يحل في الذات، فنشتق منه نقول الحائط أبيض، أو المرض أو الحسن أو القبح. كل هذه تعتبر أوصاف حالة في الذات. يعني زيد حينما يتمرض، يعني شنو يتمرض؟ يعني حل فيه المرض، فنقول زيد مريض. فالاتصاف والاتحاد بنحو الحلول. زين. أو الانتزاع، هذا النوع الثاني من الاتحاد. شلون الانتزاع؟ يقول كما في الفوقية والتحتية، نقول السقف فوق والأرض تحت. هذا مفهوم انتزاعي نسبي.
فالسقف فوقون، السقف متحد مع الفوقية، لكن هذا الوصف الفوقية ليس حلوليا، يعني ليس حل في السقف، وإنما انتزع لأن السقف صار فوق رؤوسنا. أو الصدور، يعني شنو الصدور؟ يعني هذا الوصف صدر من الذات. والإيجاد، يعني هذا الوصف وجد من قبل الذات. طبعا ما هو الفرق بين الصدور والإيجاد؟ قالوا إن تعلق الوصف بغير الذات، كما في وصف ضارب، زيد ضارب، يعني الضارب والألم تعلق بزيد لو بالمضروب وهو عمرو، بالمضروب وهو عمرو، هذا نعبر عنه الصدور. الضرب صدر من زيد، فالصدور هو الوصف الذي لا تتصف به نفس الذات، وإنما يتصف به شيء آخر. فنقول زيد ضارب، زيد لم يتصف بالضرب نفسه والألم إلى آخره، هذا وين وقع؟ على شيء آخر. أما الإيجاد لا، الإيجاد ما ثبت لنفس الفاعل. حينما نقول زيد آكل، زيد شارب، الذي أكل وأحس بالشبع والرواء من هو؟ هو زيد. هذا نسميه شنو؟ إيجاد. لذلك قالوا الأفضل أن يقول بدل الواو أو الصدور أو الإيجاد. طبعا وهناك نحو من الاتحاد يسمى الاعتباري، غير الحلولي والانتزاعي والصدور والإيجاد. النوع الخامس هو الاعتباري، كالزوجية والملكية، الذي لا وجود له في الخارج وإنما هو أمر اعتباري. كأسماء الفاعلين. الآن رجع علما إلى أصل المطلب، حينما قال ما يجري منها على الذوات مما يكون مفهومه منتزعا عن الذات بملاحظة اتصاف الذات بالمبدأ واتحادها معه. اضرب لنا أمثلة للمشتق. هسه مع غض النظر عن أنواع الاتحاد راح يضرب لك أمثلة للمشتق. طبعا يا مشتق الأصولي كأسماء الفاعلين، كعالم وضارب وآكل وشارب، والمفعولين كمضروب ومقتول ومشروب ومأكول، والصفات المشبهة الحسن والطويل وغير ذلك. بل إضافة إلى ذلك وصيغ المبالغة كزيد بناء، زيد خياط، وأسماء الأزمنة كعاشوراء، تاسوعاء اللي هو اسم للزمان، والأمكنة كالمقتل والمربض وغير ذلك، والآلات كالمقص والمكنسة وغير ذلك، هاي أسماء آلات. فالمشتق جامع وشامل لجميع هذه المصادق اللي يجد عددنا: اسم الفاعل، اسم المفعول، اسم الزمان، اسم المكان، الصفة المشبهة، واسم الآلة. كل هذه تعتبر من المشتقات النحوية، طبعا من المشتقات الأصولية. لماذا تعتبر كلها من المشتقات؟ يقول كما يظهر من عنوانهم للبحث، حيث جميع العلماء حينما بحثوا هذا المطلب ماذا قالوا؟ قالوا في المشتق، ولم يقيد باسم الفاعل أو اسم المفعول أو غير ذلك. فإطلاقهم للعنوان دليل على شمول المشتق لجميع هذه المصادق. لذلك يقول كأسماء الفاعلين إلى قوله بل وصيغ المبالغة والأزمنة والأمكنة والآلات كما هو ظاهر العنوانات. يعني شنو ظاهر العنوانات؟ يعني العلماء حينما عنونوا هذا البحث جعلوا عنوانا مطلقا
وهو في المشتق، وهذا العنوان المطلق شامل لجميع هذه الأفراد التي ذكرناها. بل مو فقط إطلاق عنوان، بل صرح بعضهم وهو السيد التقي في هداية المسترشدين والمحقق القمي، صرحوا بشمول البحث لجميع هذه المصادر. لذلك يقول كما هو ظاهر العنوانات وصريح بعض المحققين، وهو السيد التقي في هداية المسترشدين المحقق التقي، وكذلك نقل عن المحقق القمي. ولكن صاحب الفصول قال البحث الأصولي عن المشتق لا يشمل هذه العناوين جميعا، وإنما يختص باسم الفاعل اللي عالم وضارب مثلا، واسم المفعول والصفة المشبهة المتضمنين معنى الفاعل، كقولنا رحيم بمعنى راحم، قدير بمعنى قادر. يقول هذا بحث مختص بهذه المطالب. وهكذا المصدر المتضمن معنى اسم الفاعل، كقوله مثلا كلا إنها تذكرة. تذكرة يعني شنو؟ يعني مذكر، مصدر بمعنى اسم الفاعل. تبصرة يعني شنو تبصرة؟ يعني مبصر. فعلى كلام صاحب الفصول البحث يختص باسم الفاعل واسم المفعول والصفة المشبهة والمصدر الذي يشتمل على معنى اسم الفاعل، كرحيم بمعنى راحم أو تذكرة بمعنى مذكر. أما اسم المفعول واسم الزمان واسم المكان وصيغة المبالغة واسم الآلة، فهذه كلها خارج عن محل كلامنا. إذا تساءلنا لماذا صاحب الفصول خصص البحث ببعض المصادر وأخرج بعض المصادر الأخرى، ما هو السبب في توهم صاحب الفصول ذلك؟ سبب التوهم فيه 3 احتمالات، نذكر واحد منها والباقي للدرس القادم. الاحتمال الأول هو تمثيلهم للمشتق باسم الفاعل. دائما من يحكون عن المشتق يمثلون بمن؟ زيد عام، زيد ضارب. فتمثيلهم باسم الفاعل دائما للمشتق جعل صاحب الفصول يتصور ماذا؟ إذن المشتق خاص باسم الفاعل. طبعا وجوابه واضح أن التمثيل لا يدل على الاختصاص. التمثيل قد يكون بالفرد الأكمل، ولكن هذا لا يعني أن البحث مختص بالفرد الأكمل، إذ لا موضوعية للفرد الأكمل، هذا مجرد تمثيل، فما توهمه صاحب الفصول غير صحيح. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني والثالث قام. إذا ظاهر العنوانات وصريح بعض المحققين هو الشمول. ثم قال مع عدم صلاحية ما يوجب اختصاص النزاع بالبعض، اللي هو البعض اسم الفاعل وما جرى على طريقة اسم الفاعل كما قاله صاحب الفصول. طبعا هذا إلى دليل لو ما إلى دليل؟ قلنا إلى 3 احتمالات. الاحتمال الأول مع عدم صلاحية ما يوجب اختصاص النزاع بالبعض إلا، هذا الاحتمال الأول، إلا التمثيل به. بما التمثيل؟ بالبعض، وهو اسم الفاعل وما جرى مجراه.
كما توهم ذلك صاحب الفصول، قال ما زال مثله باسم الفاعل، إذن البحث مختص باسم الفاعل. الجواب الأخوند يقول وهو يهو الاعتماد على التمثيل غير صالح علما لجعل البحث والنزاع مختصا بما مثل به كما هو واضح، لأن المثال هو مجرد مثال ولا يستدعي اختصاص البحث بالمثال. فلا وجه لما زعمه بعض الأجلة وهو صاحب الفصول من الاختصاص، هذا بيان لما زعمه من الاختصاص باسم الفاعل وما بمعناه من الصفات المشبهة وما يلحق بها، رحيم بمعنى راحم وما يلحق بها المصدر كقولنا تذكر بمعنى مذكر. يقول يختص بذلك وخروج سائر الصفات، اللي هي سائر الصفات اسم المفعول والزمان والمكان والمبالغة واسم الآلة، هذا لا وجه له. نعم ولعل منشأه، هذا احتمال الجنة. الاحتمال الثاني، الوجه الأول رديناه، الوجه الثاني يأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.